يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. أهلا أهلا يا بنات، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا كلكم بألف خير وصحة وعافية وراحة بال يا رب. بهاليوم فتحت عيني على عجين عدل لأنه من امبارح ما عنديش خبز، ففي الليل صبرتهم وطعمتهم بسكوت. قلت الصبح خلاص بقى بصحى من النوم بأعجن، فصحيت من النوم على العجين. صار لي فترة بأعجن، قبل ما كنتش أعجن كانوا يجيبوا خبز للمدارس ويوزعوا علينا، وإذا بدنا نشتري كان عندنا نقطة بيع للخبز وسكرات. صرت أعجن، أنا بعجن من تقريبا من 15 ل 20 رغيف، بس ما شاء الله يعني ما بضلهم مش يومين، يعني يوم والتاني، يعني بس يوم وتاني يوم مفطور. أكتر من هيك بقعدش عند الخبز، يعني شبه يومي بأعجن. أنا حطيت شوية طحين عشان أرق العجين، لأنه نوعية الطحين هاد بسيح، يعني بعد ما أعجنه قد ما تقسي العجينة أو يعني ما تطريهاش كتير بسيح. لما أبعته على الخباز بيجيبوا لي شوارع، يعني كيف أشكال ألوان. فبحط طحين، لا بضله ماسك حاله، بضله شكله حلو. احكي لكم شغله، بالنسبه لإلي بحب الخبز تبع المخابز اللي بنجيبه من المخبز، بحسه اذكى واطرى واريح. يعني انا زمان لما كنا نخبز على طناجر الكهرب كنت احب خبزنا خبز الدار، كان يطلع طري. بس الخبز اللي بنعجنه بنبعته على الفران، طبعا بخبزه على النار، بحسه ناشف، بحسوش بيطلع طري وزاكي. بربطه بكيس اول ما يصل انه يضله طري، بس خلص ناشف. يمكن لانه الخبازين اللي عندنا صار مين ما اجى يخبز، مش يعني حدا متقن هاي الشغلة. وهان بعد ما خلصت شطفت المكان. هان انا عملت غرف، يعني بعد ما شلت الخيمة عملته انه غرفتين. والمطبخ ما وريتكم، مش رح اوريكم بس اخلص لانه لساتني برتب. كل يوم برتب لي شوي لانه عندي كمية اغراض مش طبيعية، وما فيش مكان اني ارتب، يعني ما عنديش خزانة رفوف ارتب عليهم، فكله في كراتين في اكياس. فانا بحاول ارتب قد ما اقدر، وبس اخلص ان شاء الله بصور لكم المكان. وهان بدي اعمل محشي البتنجان رخيص، الخضرة بشكل عام رخيصة، فكيلو البتنجان ب2 شيكل. فقلت لجوزي جيب لي، بدي اعمل يعني أكلة بتنجان مرتبة. وبعدين أخدتهم ورحت عند سلفتي أقعد أنا وياها، هي كانت بدها تخرط الملوخية وأنا بدي أفحر المحشي، فقلنا مع بعض بنونس بعض. عملنا كاستين نسكافيه وقعدت أنا وياها. القعدة هاي بتجنن من زمان زمان وأنا صغيرة لما أطلع على المدرسة، يعني كانت أمي تطلعنا على المدارس ونسوان عمامي كمان،
وكل واحدة تاخد طبختها ويقعدن على السطح في الشمس ويعمل مبرات شاي وكان يقعدن. كانوا كتير قعدتهم حلوة، وكنا أصلا نطلع على المدرسة على عينينا نفسنا نضلنا قاعدين. فوالله كبرت وصار لي سلفة وصرت أعمل زي أمي ونقعد إحنا زي ما كانت تقعد هي وسلفاتها. أنا سلفتي هاي كتير بحبها، كتير قريبة لقلبي، وكيف نفس الشخصية إحنا التنتين، نفس التفكير. ديم الوفق بيناتنا يعني كتير بسمع إنه مش حتضلكن هيك وحتتحاربن ومن هالكلام. ليه يعني ليه هالفكرة؟ سلفات غيرة وحسد وكيد وهالكلام، يعني ليه يعني؟ ممكن نكون أصدقاء يعني، خدوا الدنيا ببساطة. عندنا مثل بيقول مركب الضراير سارت ومركب السلفات احتارت. أنا ضد هاي الأمثال، يعني الأمثال مين اللي طلعها أساسا؟ يعني ما أجدادنا كان يصير معهم مواقف فكانوا يحكوا مثل أو جملة بتمثل هاي المواقف، بس إنه مش عن علم، مش إنه دين أو إشي. هاي المقولات والأمثال ما بصدقهاش، يعني بحسها إنه مش دايما بتزبط. المقولات اللي بتيجي عن علم وعن دين هاي المقولات اللي يعني باخد فيها أعمل فيها، بغض النظر إنه كان عن المثل اللي أنا حكيته ولا غيره. هاي نظريتي، والله وهالقعدة بتجنن. هي بتخرط ملوخية وأنا بفحر المحشي وأجواء حلوة. أنا بحب يكون إلي ونس في حياتي، حتى قبل أيام دارنا كنت إلي جارة برضه هي قريبتنا، كنت أقعد معها ونفس القعدات. بحب هاي الأجواء حلوة. وبالنسبة لحبات البتنجان فهن وسط، مش كبير ومش صغير، وأنا بحب المحشي يكون أصغر من هيك. بس هذا الموجود. هي اجت كارت خضرة تحت في الساحة وشرينا منها، يعني مش انه رحنا على السوق وشرينا. واحكي لكم كمان شغلة، هالفترة صرت اقلل مدة الفيديو، فرجاء احضروا للاخر. احكي لكم ليش، لاني بطبخ على النار فبحس ما إليش طولة بال اني اصور، مش دايما بيجي على بالي اني اصور، او اذا صورت بصورش الاكلة كاملة. الطبخ على النار متعب كتير، يعني نساء غزة بفهموني اكيد. صار لي شهرين على النار، الله يفرجها يا رب. ان شاء الله عن قريب ناخد غاز، لانه عن جد انا تعبت. ان شاء الله الفرج عن قريب، ربنا يفرجها علينا ويطلع لنا غاز باسرع وقت. وهان جهزت الحشوة. استعملت رز حبته صغيرة اللي هو الرز المصري، هو أذكى إشي للمحاشي، يعني غيره ما بيزبطش. وحطيت عليه بصل وبندورة ومعلقتين صلصة ودقة رز والملح وفلفل أسود وهيل مطحون ورشة قرفة ومعلقتين سمنة ورشة سيرز وبس. بحس هيك أذكى إشي. في ناس بحطوا حمص حب، في ناس بيخلطوا معاه خضرة زي بقدونس، جرادة، حاجات زي هيك، بس ما حسيتش أبدا هيك وبس. بس بحب تكون في المحاشي نكهة السمنة زاكية وبارزة، والرز يكون مستوي ودايب، يعني حبة المحشي تكون مستوية ودايبة، أنا هيك بفضله. وهان دوبت الصلصة في هاي المية، وحطيت ماجي وملح وفلفل أسود وحبات من الهيل. الصلصة كانتش دايبة، بس حطيت كمان مي ودوبتها وطبخته على النار، لأنه ما فيش عندي غاز فما صورتش. أنا لما أقعد على النار ببطل أركز، فبتعب صراحة. وبعد ما استوى قمت عنه المية وخليته 10 دقايق يرتاح حتى الحبة تضلها ماسكة حالها، يعني هيك ما بتتفرفطش. وبس هذا كان الفيديو تبعي لليوم، إن شاء الله يكون عجبكم واستمتعتوا فيه. في أمان الله.